أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة. أهلا وسهلا بكم. قصتنا لهذا اليوم بعنوان المديون والمجنون. لم يجد رجل الأعمال الغارق في ديونه وسيلة للخروج منها سوى بأن يجلس على كرسي بالحديقة العامة وهو في قمة الحزن والهم، متسائلا إن كان هناك من ينقذه وينقذ شركته من الإفلاس. فجأة ظهر له رجل عجوز وقال له: أرى أن هناك ما يزعجك. فحكى له رجل الأعمال ما أصابه، فرد عليه العجوز قائلا: أعتقد أن بإمكاني مساعدتك. ثم سأل الرجل عن اسمه وكتب له شيك وسلمه له قائلا: خذ هذه النقود وقابلني بعد سنة بهذا المكان لتعيد المبلغ. وبعدها رحل العجوز، وبقي رجل الأعمال مشدوها يقلب بين يديه شيك بمبلغ $500,000 عليه توقيع جون دي روكفيلر، علما بأن روكفيلر هو اسم رجل أعمال أمريكي كان من أثرياء العالم. أفاق الرجل من ذهوله وقال بحماسة: الآن أستطيع أن أمحو بهذه النقود كل ما يقلقني. ثم فكر لوهلة وقرر أن يسعى لحفظ شركته من الإفلاس دون أن يلجأ لصرف الشيك الذي اتخذه مصدر أمان وقوة له. وانطلق بتفاؤل نحو شركته وبدأ أعماله، ودخل بمفاوضات ناجحة مع الدائنين لتأجيل تاريخ الدفع، واستطاع تحقيق عمليات بيع كبيرة لصالح شركته. وخلال بضعة شهور استطاع أن يسدد ديونه وبدأ يربح من جديد. وبعد انتهاء السنة المحددة من قبل ذلك العجوز، ذهب الرجل إلى الحديقة متحمسا، فوجد ذلك الرجل العجوز بانتظاره على نفس الكرسي، فلم يستطيع أن يتمالك نفسه فأعطاه الشيك الذي لم يصرفه، وبدأ يقص عليه قصص النجاحات التي حققها دون أن يصرف الشيك. وفجأة قاطعته ممرضة مسرعة باتجاه العجوز قائلة: الحمد لله أني وجدتك هنا. فأخذته من يده وقالت لرجل الأعمال: أرجو ألا يكون قد أزعجك، فهو دائم الهروب من مستشفى المجانين المجاور لهذه الحديقة، ويدعي للناس بأنه روكفلر. وقف رجل الأعمال تغمره الدهشة ويفكر في تلك السنة الكاملة التي مرت وهو ينتزع شركته من خطر الإفلاس، ويعقد صفقات البيع والشراء، ويفاوض بقوة لاقتناعه بأن هناك $500,000. حينها أدرك أن النقود لم تكن هي التي غيرت حياته وأنقذت شركته، بل الذي غيرها هو اكتشافه الجديد المتمثل في الثقة بأنه يمكنه تخطي ذلك. هم يسمونها الثقة بالنفس، ونحن كمسلمين نطلق عليها الثقة بالله. نعم، الثقة بالله هي التي تمنحك قوة، تجعلك تتخطى أخطر فشل وتحقق أعظم نجاح، وهي بالضبط ما نحتاجه. فقط افعل ما تستطيع، واعلم أن قانون الله في أرضه: إن الله لا يضيع أجر من أحسن عمله.